والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فقد كنا بفضل الله تبارك وتعالى في كتاب عمدة الفقه، وبلغنا إلى كتاب الوكالة. كتاب الوكالة يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وهي جائزة في كل ما تجوز النيابة فيه. ما معنى الوكالة؟ وكالة معناه التفويض والاستنابة. التفويض والاستنابة يعني في الاصطلاح نقول استنابة جائز التصرف مثله فيما تدخله النيابة، أو نقول تفويض الشخص غيره في تصرف يملكه. إذن هذه الوكالة، إما أن نقول تفويض الشخص غيره في تصرف يملكه، أو نقول هو استنابة جائز التصرف مثله فيما تدخله النيابة. استنابة جائز التصرف يعني أن يكون بالغ عاقل رشيد مثله، يعني ينيب مثله، وهو يعني أيضا كذلك يكون النائب أيضا جائز التصرف. قال فيما تدخله النيابة، يعني إذن هناك أشياء لا تدخلها النيابة، هناك أشياء لا تدخلها النيابة. مثل ماذا مثلا؟ مثل الإيمان، هل هناك أحد يؤمن عن أحد؟ الإسلام، هل هناك أحد يسلم عن أحد؟ الجواب لا. الصلاة، هل هناك أحد يصلي عن أحد؟ الجواب لا. وبالتالي هناك أشياء تدخلها النيابة وهناك أشياء لا تدخلها النيابة. فكما قلنا الصلاة مطلوبة من كل أحد، وبالتالي ما دام مطلوبة إذا دخل وقت الظهر مطلوب من الجميع أن يصلي الظهر، وعلى ذلك فلا يستطيع أحد أن يجيب آخر أن يصلي عنه الظهر. كذلك ما يتعلق بالحقوق البدنية للزوجة، ما أحد يستطيع أن ينيب فيها، يعني الحقوق الخاصة. فبالتالي إذن مباشرة الزوجة ليس فيها نيابة. مثلا الصيام ليس فيه نيابة، الطهارة من الحدث ليس فيه نيابة، اليمين ليس فيه نيابة. فلاحظوا مثل هذه الأشياء لا يدخلها النيابة. لكن مثلا الحج يمكن أن يقام إنسان يحج عن آخر، العمرة كذلك، الزكاة، أداء الزكاة ممكن أنيب إنسان، أوكل إنسان يؤدي الزكاة عني، يمكن أوكل إنسان يقوم بالحقوق المالية المتعلقة بالزوجات، مثلا اللي يشتري لهم أغراضهم ويحتاجون إليه مثلا. فهناك أشياء تدخلها الوكالة وهناك أشياء لا تدخلها الوكالة. ولذلك قال المؤلف: وهي جائزة في كل ما تجوز النيابة فيه. إذا ما لا يجوز النيابة فيه فإنه لا يصح. طيب هل تدخل النيابة في الطلاق؟ هل يدخل في النكاح؟ نعم، يجوز أن يوكل إنسان أن يقبل عقد النكاح. يعني ولي أمر المرأة يقول زوجتك ابنتي، وهذا الوكيل يقول ووكيلي موافق على ذلك. كذلك في الطلاق أن يوكل إنسان شخص في أن ينهي إجراءات طلاق زوجته مثلا، هذا لا إشكال فيه. قال: وهي جائزة في كل ما تجوز النيابة فيه إذا كان الموكل والوكيل ممن يصح ذلك منه. قلنا أن يكون جائز التصرف، يعني بالغ عاقل رشيد. فيشترط في الوكيل أن يكون عاقل بالغ رشيد، ويشترط في الموكل أن يكون بالغ عاقل رشيد. يقول: وهي عقد جائز. عقد جائز يعني الوكالة عقد جائز. ومعنى جائز نحن ذكرنا سابقا أن جائز معناه هنا في مثل هذا الموضع يعني مقابل لللازم. اللازم هو الذي لا يجوز لأحد الطرفين فسخه، أما الجائز فإنه يجوز لأحد الطرفين أن يفسخه. وقد يكون لازم من جهة وجائز من جهة، وبالتالي الوكالة عقد جائز، يعني يجوز لأي طرفين لكل من الوكيل والموكل أن يفسخ الوكالة، وهذا لا إشكال فيه. يعني لكن إذا كان هناك ضار في هذا الفسخ فلا يصح. يعني في مثل هذه الأيام مثلا الشركات يكون لها
وكيل شرعي يقوم بالتعامل مع الناس بمسمى هذه الشركة، باسم هذه الشركة، مثلا الشركات تقوم بذلك. بالتالي هنا هذا الوكيل قد يتصرف مع الناس تصرفات ويتعامل تعاملات يكون فيها التزامات مستقبلية. فهنا في هذه الحالة إن كان فسخ الوكالة سيؤدي إلى إضرار بالآخرين فهنا لا يصح، ويجب أن يعلن عن فسخ وكالة فلان، يعلم الناس بهذا حتى لا يتضرر الناس بهذا الأمر. فلا يصح أن يكون والله فسخ وكالة سرا دون أن يعرف أحد، لأن الناس سيتعاملون معه على أنه وكيل، فيجب أن يعلم الجميع ذلك. لذلك استثنى بعض الفقهاء مواضع قالوا بأن الوكالة فيها تكون لازمة، لا يصح عزل الوكيل فيها. فمثلا الأحناف يرون أن الوكالة ببيع الرهن ما يصح عزل الوكيل فيه. يعني أنا عندما أقترض منك مبلغ وتقولي بشرط أن تعطيني رهن، أعطيتك رهن، هنا وكلتك أنا ببيع هذا الرهن إن لم أسدد، وأنا ما أستطيع أن أعزلك عن هذه الوكالة. لماذا لو حصل عزل معنى ذلك أنه أني أكلت حقك بغير وجه حق، لذلك لا يجوز مثل هذا. كذلك الوكالة بالخصومة، يعني عندما يوكل شخص آخر في الخصومة ولا يغيره، لماذا؟ لأنه بدأت الخصومة وبدأ الادعاء والمدعي يتكلم وهذا يتكلم، ثم بعد ذلك في وقت الدعوة يقوم يعزل الوكيل، لا يصح ذلك. هكذا يزعم الأحناف رحمه الله تعالى. إذن المالكية أنه لا يجوز الموكل عزل وكيله في الخصومة إذا خاصم وكيله في 3 جلسات، وليس الوكيل أن يعزل نفسه كذلك في الموضع الذي لا يجوز أن يعزله فيه الموكل إبعادا للضار عنهما. والشافعية يرون أن الموكل أن يعزل الوكيل إلا في حالتين، فإن الوكالة تكون لازمة. قالوا إذا كانت الوكالة بجعل وشرع الوكيل بالعمل لأن في فسخها مضر على الوكيل، يعني إذا كان الوكالة بجعل بمقابل وبدأ الوكيل في العمل فهنا لا يصح الفسخ. كذلك أن تكون وكالة بلفظ الإجارة واستكملت شرائطها فإنها تلزم في هذه الحالة. إذن الأصل في عقد الوكالة أنه جائز، أنه عقد جائز يصح فسخه من أحد الطرفين، إلا إذا كان هناك ضار في الفسخ ففي هذه الحالة لا يكون لازم، ويكون لازم مدة محددة وليس إلى الأبد. قال تبطل بموت كل واحد منهما، يعني الوكالة تبطل بموت كل واحد منهما. إذا مات الوكيل ففي هذه الحالة بطلت الوكالة، إذا مات الموكل بطلت الوكالة، فأي واحد منهما مات بطلت الوكالة في هذه الحالة. قال وفسخه لها، وتبطل الوكالة كذلك بفسخ كل واحد لها. قال وجنونه، أنه لابد أن يكون جائز التصرف، فإذا كان قد جن ففي هذه الحالة تفسخ الوكالة. والحجر عليه بسفهه كذلك، لأنه قلنا لابد يكون جائز التصرف، وجائز التصرف لابد يكون رشيد، والمحجور عليه ليس جائز التصرف، وبالتالي إذا حجر عليه لسفهه فإنه في هذه الحالة ليس رشيد فلا يصح توكيله، فتفسخ الوكالة. قال وكذلك الشركة والمساقاة والمزارعة والجعالة والمسابقة. ماذا يريد يعني بقوله وكذلك الشركة؟ يعني كلها عقود جائزة، يريد أنها عقود جائزة تبطل تبطل بموت كل واحد منهما أو فسخ لا في الآخر، لكن لكل شيء تفصيل. كان المزارعة والمساقاة إذا كان لها زمن محدد فإنها على الصحيح لازمة،
ولذلك كل شيء سنتحدث عنه في وقته بإذن الله تعالى. أما بالنسبة للوكالة فهي عقد جائز. قال وليس الوكيل أن يفعل إلا ما تناوله الإذن لفظا أو عرفا. وليس الوكيل أن يفعل إلا ما تناوله الإذن لفظا أو عرفا. طبعا الوكالة قد تكون وكالة خاصة وقد تكون وكالة عامة. يعني هناك وكالة عامة أن أوكل الشخص في جميع الأمور التي تخصني أنا، وهناك وكالة خاصة أن أخصص له، يعني أقول له مثلا أخصص أن يتعامل في الأمور المالية المتعلقة بالشركة فقط مثلا، أو أخصص الوكالة بأن يتعامل في بيع والشراء المتعلق بالمحل الفلاني في الفرع الفلاني في البلد الفلاني، فهذه الوكالة الخاصة. ولا شك أن الوكالة الخاصة أفضل من العامة. عندما يعطي الإنسان شخص وكالة عامة في كل شيء هذا من الخطأ. لماذا؟ لا يدري أمانة هذا الإنسان، ربما باع عليه كل شيء، يعني ربما يبيع حتى المنزل الذي يسكنه ذلك الموكل. لذلك ينبغي الإنسان أن يحرص ويكون وكالته خاصة ولا يعمم. لكن على كل حال وكالة كما قلنا وكالة على نوعين: وكالة عامة ووكالة خاصة. فهنا إذا كانت الوكالة خاصة ليس الوكيل أن يفعل إلا ما تناوله الإذن لفظا أو عرفا. لفظا كأن يقول له وإنسان مثلا وضع شخص في محل، معناه وكله بأن يتعامل بالبيع والشراء في هذا المحل، فهذا عرفا معروف عند الناس، خلاص ما تعارف عليه الناس في أن العامل يتعامل في شيء معين فله ذلك. لكن مثلا لو جاء العامل يريد أن يقبل أو يريد أن يبيع المحل، هنا ما يصح، لأن العرف لا يقتضي ذلك. لكن لو كان لفظ كتب له خط بأنه من حقه أن يبيع المحل فلا مانع. بالتالي إذن إما أن يكون الوكالة باللفظ أو بالعرف، وباللفظ يشمل حتى الكتابة. قال وليس له توكيل غيره، يعني إذا وكلتك مثلا في شيء ليس من حقك أن توكلي غيرك إلا بالرجوع إلي، لأن أنا قبلت ذمتك وأمانتك ولم أقبل أمانة الآخر. وبالتالي إذن ليس للوكيل أن يوكل شخص آخر إلا إذا رجع إلى من وكله. قال والشراء من نفسه، يعني ليس للوكيل أن يشتري من نفسه ولا البيع لها إلا بإذن موكله. كيف الشراء من نفسه؟ الآن لنفرض أني وكلتك في بيع بيتي، فلا تشتري أنت البيت هذا لنفسك، أو مثلا أوكلك أن تشتري سيارة، فلا تذهبي تشتري لي سيارة من معرضك أو تشتري لي سيارتك أنت، فلا يعني يمنع الوكيل من الشراء من نفسه وكذلك من البيع لها. طبعا هذا الكلام لا يصح. يقول يمنع هذا إذا كان هناك إضرار بمن وكله أو محاباة. أما إذا لم يكن إضرار ولا محاباة فلا مانع. يعني لو أنه مثلا أنا وكلتك أن تبيع منزلي وأنت عرضت المنزل والناس يعني وضعوا فيه الثمن، فأنت اشتريت بالثمن الذي سيدفعه الناس، ما حابيت نفسك فلا مانع. يعني أعلى سعر وضع للمنزل مثلا 200,000 ولم يزد على ذلك، فأنت دفعت 200,000 لا مانع من هذا، لأنك لم تحابي نفسك. أما إذا كان هناك محاباة فهذا لا يجوز شرعا. ولذلك منع بعض الفقهاء ومنهم المؤلف شراء الوكيل من نفسه أو بيع لها البيع لها بناء على ماذا؟ بناء على أنه ربما يحابي فيهضم من وكله حقه. أما إذا لم يحصل ذلك فلا إشكال. قال وإن اشترى الإنسان ما لم يأذن له فيه فأجاز وجاز. وهذه مرت معنا في مسألة الفضول. لو أنه اشترى ما لم آذن له، يعني أنا وكلتك أن تشتري لي منزل
وأعطيتك مثلا 200,000 لتشتري لي منزل، فأنت وجدت مثلا 3 سيارات تباع ب200,000 اشتريتيها ب200,000 ثم بعتيها ب300,000، فالآن تصرفك هذا هل هو صحيح؟ نقول مثل هذا التصرف لا شك أنه لمصلحة من وكلك، لمصلحتي أنا، وبالتالي إذا عجزت أنا مثل المعاملة فلا إشكال. ومثل هذه المعاملة عندما تكون بهذا الشكل وفيها ربح من ذا الذي لا يجيزها؟ وبالتالي نقول إذا كان الإنسان تصرف لم يأذن له فيه الموكل ولكن مع ذلك أجازه فيه فإنه يجوز التصرف، وهو ما تكلمنا عنه كما ذكرنا في مسألة التصرف الفضولي. قال وإلا لزم من اشتراه. لنفرض لم أقبل، هنا في هذه الحالة يلزمك أن تعيدي أو تفسخ البيع، أو يلزمك أنت أن تعوضيني المال لأني لم أقبل بهذه المعاملة. يقول والوكيل أمين لا ضمان عليه فيما يتلف إذا لم يتعدى. إذن هذه مر معنا يد الأمانة ويد الضمان سابقا، فالوكيل يد أمانة، فإذا وكلته في شيء يعني أنا أتمنته، فبالتالي إذا لم يحصل منه تعد ولا تفريط فإنه لا يضمن، أما إذا تعدى أو فرط فإنه يضمن. يقول والقول قوله في الرد والتلف ونفي التعدي. طيب من يقبل قوله الآن؟ لنفرض أني أنا أقول أنت تعديتي، أنا أعطيتك سيارة من أجل أن تبيعيها مثلا، فسرقت السيارة، فأنا أقول أنت فرطتي بالسيارة، أنت تركتيها في مكان وهي مفتوحة يمكن أن تسرق، فإذا كان فعلا فرطتي وثبت ذلك فأنت تتحملين هذا. لكن إذا كان أنا أقول أنت فرطتي وأنت تقول ما فرطت، فقول من يسمع؟ هو المؤلف يقول القول قوله، يعني قول الوكيل، القول قولك أنت. في الرد لو قال أنا رددت له المبلغ أو رددت له السلعة التي وكلت فيها، وكذلك في التلف أو في نفي التعدي، فالقول قول الوكيل لأنه مؤتمن. طيب قد يكون كاذب، حسابه على الله عز وجل، إن كان كذب فحسابه عند الله عز وجل، لكن يقبل قوله لأنه أمين، وأنا رضيت بأمانتي مسبقا، رضيت بأمانتي ووكلته. قال فبالتالي إذن يقبل قوله هو، إلا إذا جئت أنا بدليل يدل على خلاف ذلك، يعني إذا أثبت أنه فعلا تعدى، أو أثبت أنه لم يرد، أو أثبت أنه هو الذي أتلفها، في هذه الحالة أنا يقضى لي ببينتي، عندي شهود أو عندي بينات، في هذه الحالة يقضى لي بهذه البينة. لكن إذا لم يكن عندي بينة فالقول قول من؟ قول ذلك الوكيل مع يمينه طبعا، يحلف على ذلك. قال وإذا قضى الدين من غير بينة ضمن. إذا قضى الدين من غير بينة ضمن، يعني مثلا جاء إنسان، أنا وكلت شخص أن يتصرف في مالي، وكلتك مثلا تتصرفي في مالي، فجاء إليك شخص وقال أنا لي عند فلان 10,000 ريال، ولم يأتي بينة بشهود ولا بورقة تثبت ذلك، وإنما أخبرك فأنت صدقتي وأعطيتي 10,000. من يضمن هذه 10,000؟ لو كان أنا ما قبلت هذا وأنكرت أن له علي شيء، تضمنيها أنت، تضمن أنت لي 10,000 لأنك سددت الدين من غير بينة. وبالتالي الوكيل إذا قضى دين عن من وكله من غير بينة تثبت ذلك، ففي هذه الحالة يضمن. كذلك أيضا صورة أخرى لهذه المسألة، وهو إذا قضى دين ولم يثبت هذا، يعني مثلا الآن أنت جاء شخص ببينة أن له علي دين 10,000، وأنت سددت 10,000 ولكن
لم تثبت هذا، ليس عندك بينة تدل على تثبت أنك سددت، تضمني أنت. واضح؟ إذا هذا وإذا قضى الدين من غير بينة يحتمل أمرين: إما أن يكون قضى الوكيل الدين عن وكيلي لشخص لم يأتي بينة فيضمن، أو أن يكون قضى عنه الدين ولكن لم يثبت هذا وليس عنده شهود، وأنا أنكرت هذا وقلت المبلغ ناقص 10,000، أين هو؟ أنت زعمت أنك سددت المبلغ. طيب ليس هناك ما يثبت هذا، ليس هناك ما يثبت هذا الأمر. في هذه الحالة يضمن الوكيل المال. طب لماذا يضمن؟ يضمن لأنه فرط في كونه لم يشهد ولم يوثق هذا التسديد. يقول: ويجوز التوكيل بجهل، ويجوز قال إلا أن يقضيه بحضرة الموكل. طبعا إذا كنت أنا موجود وأنت قضيتيه وأنا موجود وهناك ما يدل على رضايا فلا إشكال، لكن إذا كان أنا موجود ولكني غافل ما انتبهت فليس من حقي ذلك. فإذا كان حضوري دليل على رضايا ففي هذه الحالة جاز. أما أن يكون أنا موجود نعم لكني لم أنتبه، أنا مشغول، أنت في طرف محل وأنا في طرف آخر، فلا نعم في نفس المكان في نفس المحل ولكن أنت في طرف وأنا في طرف آخر، فليس هناك ما يدل أني راضي، هنا يعتبر هذا أيضا تفريط. قال: ويجوز التوكيل بجهل، يعني يجوز أن نوكل إنسان بأجرة، وهذا أكثر الوكلاء الآن بأجرة، يأخذون أجرة على ذلك. قال: ويجوز التوكيل بجهل وبغيره، يعني يجوز أن أوكل إنسان بأجرة ويجوز أن أوكله بغير أجرة، وهذا راجع إليه. إذا كان هو محتسب الأجر عند الله فالأمر إليه، وإن طلب أجرة وقبلت أنا فالأمر إلينا. فلو قال بع هذا ب10 فما زاد فلك صح، فلو قال بع هذا ب10 فما زاد فلك صح. يعني إذن هذا الآن ما يسمى مندوبي المبيعات يحصل عندهم للأسف الشديد غش كثير وخداع كثير. يذهب هذا الإنسان للأسف يعني يبيع السلعة بسعر ويأخذ الزيادة، وربما يتعامل يعني مع السلع بتصرفات لا تجوز. الوكيل مؤتمن أمين على هذه السلع فيجب أن يتعامل بالأحظ، لكن هو مثلا يأتي إلى شخص ويقول له: أنا أبيعك هذا الشيء ب10 ريال، يعني مثلا عندي 10 قطع، أقول أبيعك إياه كل واحدة ب10 ريال، هي تستحق أكثر من ذلك، لكن أنا أكتب في مثلا كما يفعل المندوبة، يكتبون في السندات مبلغ ويأخذون ويستلمون مبلغ آخر، فيكتبون في السندات 10 ويأخذون 15 أو أكثر أو أقل أكثر من 10، يأخذون أكثر من 10. هذا لا يصح، لا يجوز مثل هذه التصرفات. ولو أنه باعها بأكثر فإنه يلزمه أن يأتي بها للوكيل لمن وكله، يأتي بها لمن وكله، فإن رضي الموكل بأن يعطيه ما زاد فالأمر إليه. لهذا لو قلت لو خذ هذه السلع بيعها، أنا أريد 10 في كل قطعة، وأنت يعني بذكائك ونشاطك، فهو باع السلع مثلا ب15، كل سلعة ب15. في هذه الحالة يكون أنا لا مانع في هذا التعامل، ويكون ما أخذه من الزيادة حلال عليه. هذا ما يتعلق بموضوع الوكالة. نأخذ أسئلة على هذا الدرس. اذكري 3 أمثلة على ما تصح فيه الوكالة
وأخرى على ما لا تصح فيه الوكالة. اذكري 3 أمثلة على ما تصح فيه الوكالة، وأخرى على ما لا تصح فيه. قلنا تصح الوكالة في الحج وفي عقد النكاح وفي النفقة، ولا تصح الوكالة في الصلاة وفي الصيام وفي الإيمان وفي الأيمان. في الإيمان والأيمان، الأيمان الحلف والإيمان معروف. السؤال الذي يليه: هل عقد الوكالة عقد جائز أم عقد لازم؟ هل عقد الوكالة عقد جائز أم عقد لازم؟ الجواب نقول هو الأصل أن عقد الوكالة عقد جائز من الطرفين. الأصل أن عقد الوكالة عقد جائز من الطرفين، فإن كان هناك ضار فإنه يلزم لإزالة هذا الضار. فإن كان هناك ضار فإنه يلزم لإزالة هذا الضار. السؤال الذي يليه: متى تبطل الوكالة؟ متى تبطل الوكالة؟ الجواب نقول: تبطل الوكالة بموت كل واحد من الوكيل أو الموكل، وفسخه لها وجنونه والحجر عليه لسفهه. تبطل الوكالة بموت كل واحد منهما وفسخه لها وجنونه والحجر عليه لسفهه. السؤال الذي يليه: ما معنى تصرف الفضولي وما حكمه؟ ما معنى تصرف الفضولي وما حكمه؟ الجواب نقول هو تصرف الفضولي هو أن يتصرف إنسان في ملك غيره بغير إذنه. أن يتصرف إنسان في ملك غيره بغير إذنه، وحكمه أنه يرجع إلى صاحب الحق، فإن أمضاه مضى وصح، وإن رده فسخ هذا التصرف. السؤال الذي يليه: هل يجوز أخذ الأجرة على الوكالة؟ هل يجوز أخذ الأجرة على الوكالة؟ الجواب نقول: نعم، تجوز الوكالة بأجرة وبغيرها. تجوز الوكالة بأجرة وبغيرها. السؤال الذي يليه: عرف الوكالة. عرف الوكالة. الجواب نقول: هي استنابة جائز التصرف مثله، استنابة جائز التصرف مثله فيما تدخله النيابة. فيما تدخله النيابة. بهذا نكون انتهينا بفضل الله عز وجل من الكلام على الوكالة. ننتقل إلى الكلام على الشركة. الشركة معروف من المشاركة، شركة من المشاركة، والآن يعني هذه الكلمة مشهورة عند الناس، معروفة. الشركات كثيرة جدا ومشهورة عند الناس خصوصا في المدن. الشركة معناها في الاصطلاح هي الاجتماع في استحقاق أو تصرف. الاجتماع، هذا معنى الشركة، الاجتماع في اللغة، الاجتماع في استحقاق أو تصرف. ولما نقول اجتماع في استحقاق يشمل جميع أنواع شركة الملك، سواء كان الاستحقاق بالإرث أو الوصية أو الهبة أو الغنيمة أو الشراء. يعني الآن عندما يموت مورث ويرثه أبناؤه
أصبحوا الآن مشتركين في مثلا هذه في الأراضي والعقارات، فاستحقوا بهذا استحقوا الآن هذه الأشياء التي كان أو الأموال التي كانت لمورثهم، فأصبحوا يملكونها ويشتركون فيها. أما التصرف فيشمل جميع أنواع شركات العقد، سواء كانت مالية أم بدنية أم قائمة على التعامل بالجاه. يعني مثلا الآن شركة التصرف هو مثلا نشترك أنا وإنسان بجاه، هو يأتي بسلع من تجار الأغذية وأنا آتي بسلع من تجار الملابس من أنهم يعرفوني، فتصرفي بالشركة وتصرف بالشركة هذا متفق عليه بيني وبينهم. وللشركة أقسام، هناك أنواع للشركة بالمعنى العام: شركة الإباحة، شركة الملك، شركة العقد. وهناك شروط لهذه الشركة اتفق عليها العلماء، منها مثلا الشروط المتفق عليها أهلية كل من العاقدين، أن يكون كل من العاقدان حر بالغ رشيد، أن يكون رأس المال للشركة معلوم، أن يكون رأس مال الشركة حاضر، معرفة مقدار الربح، لأن يكون جزء مشاع في الجملة. يعني مثلا نقول فلان له النصف وفلان له الربع وفلان له الربع، وهكذا نوزع. هذه شروط متفق عليها. هناك شروط مختلف فيها: أن يكون رأس المال مثليا، هناك خلاف بين العلماء. على كل حال لم ندخل فيما لم يذكره المؤلف رحمه الله تعالى، لكن سيتكلم عن ما ذكره. يقول: باب الشركة وهي على 4 أضرب، يعني على 4 أنواع. قال: شركة العنان. ما هي شركة العنان؟ قال: وهي أن يشتركا بماليهما وبدنيهما. هذه شركة العنان. شركة العنان أن يشتركا بماليهما وبدنيهما، يعني أنا أدفع مبلغ وأنت تدفع مبلغ وندخل في تجارة وكلانا يعمل فيها، هذا يسمى شركة العنان. شركة العنان، ونتفق على نسبة معينة من الربح، هذا يسمى شركة العنان. وهل هي موجودة في هذا الزمن؟ موجودة. شركة العنان موجودة إلى يومنا هذا، وهي أكثر أنواع الشركات. وشركة الوجوه، هذا النوع الأول شركة العنان. الثاني شركة الوجوه. ما هي شركة الوجوه؟ قال: وهي أن يشتركا فيما يشتريان بجاهيهما. إذن ما معنى الوجوه؟ الوجاهة. يعني ماذا؟ يعني مثلا أنا إنسان لي علاقات قوية مع تجار الجملة بالنسبة للمواد الغذائية، وأنت مثلا أو شخص آخر عنده معرفة بتجار الملابس، فاتفقت أنا وياه أن نفتح مكان كبير بجوار بعضنا، أو نفتح مكان كبير واحد نبيع فيه ملابس ومواد غذائية. أنا آتي المواد الغذائية عن طريق التجار الذين أعرفهم، وهو يأتي الملابس عن طريق التجار الذين يعرفهم، ونشترك في هذا ونعمل، وعندما نبيع نسدد الديون التي علينا، وما بقي نقتسمه بالنصف مثلا. هذا جائز، هذا يسمى شركة وجوه. ما عندي أنا مال ولا هو عنده مال، لكن أنا لكوني يثق في التجار المواد الغذائية، إذن سينزلون لي بضائع على أن أبيعها، ثم إذا بعتها آتي وأعطيه الثمن. هل هذا جائز؟ نعم جائز. هل يوجد هذا النوع؟ يوجد، لا زال. يعني هناك أناس يتعاملون بهذا النوع من الشركة.
هناك نوع ثالث المؤلف يقول والمضاربة، هذا نوع من أنواع شركة المضاربة. ما معنى المضاربة؟ قال وهي أن يدفع أحدهما إلى الآخر مالا يتجر فيه ويشتركان في ربحه. أنا مثلا إنسان ما عندي قدرة على التجارة وما عندي وقت، لكن عندي مال، وأنت إنسانة ماهرة في التجارة ولكن ليس عندك مال، فأنا أقول لك خذي هذا المال واتجري فيه والربح بيني وبينك، نتفق على نسبة معينة، فهل هذا يصح؟ نقول نعم، هذا يسمى المضاربة. خديجة رضي الله تعالى عنها كانت تعطي الرجال تجارتها يتجروا فيها ولهم نسبة، كما استاجرت النبي صلى الله عليه وسلم لذلك قبل البعثة كما تعلمون. شركة المضاربة موجودة إلى يومنا هذا كذلك، إنسان يكون صاحب مال، وهذا إرفاق بالجميع، إرفاق بأصحاب الأموال وإرفاق بأصحاب الذين لا يملكون أموال ولكن عندهم ذكاء وعندهم نشاط. فيدفع أحدهما إلى الآخر مالا يتجري ويشتركان في ربحه بحسب المتفق عليه. يعني أقول مثلا الربح يكون نصف بالنصف أو يكون ثلثين ثلث، حسب ما نتفق. المهم أن يكون نسبة مشاعة، يعني ما أقول مثلا على أن يكون لي في الشهر كما يفعل بعض الناس الآن، يأتي يشترك في محل مع عامل ويقول أنا ما يهمني تبيع أو لا تبيع، المهم تعطيني في كل شهر 2000 ريال. هذا ما يجوز شرعا، لا يجوز مثل هذا. إذا أنت جئت لمحل ووضعت فيه عامل على أن العامل يعمل فيه، فبالتالي يجب أن يحدد إما أن تعطيه أجرة تحددها له، وإما أن تعطيه نسبة من الربح، وتحدد هذه النسبة نسبة شائعة كما قلنا ربع نصف، لا يقول مثلا لي 2000 ولك الباقي، هذا غير صحيح، وهذا للأسف يفعلها بعض الناس الآن. طيب لو أنا عندي محل أجرت على هذا العامل، هذا غير، الآن ليس الشراكة، وإنما العامل هذا استأجر مني هذا المحل وهو يتصرف فيه، فلا مانع. لكن أن يكون شركة أشترك أنا وإياه، هو بعملي وأنا بمالي، وأنا أقول له أنا لا أشترك معك في الخسارة وإنما لي ربح كل شهر تدفع لي 2000، ما يصح هذا. تشتركان في الربح وتشتركان في الخسارة، والربح يحدد نسبته ولا يترك عائمة. هذا ما يتعلق بشركة المضاربة. يقول المؤلف وشركة الأبدان، هذا النوع الرابع. ما هو شركة الأبدان؟ قال وهو أن يشترك فيما يكسبان بأبدانهما من المباح، إما بصناعة أو احتشاش أو اصطياد، كما روي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال اشتركت أنا وسعد وعمار يوم بدر، فجاء سعد بأسيرين ولم آت أنا وعمار بشيء. حديث هذا ضعيف، لا يصح، ومع ذلك نقول لو صح هذا الحديث فإنه يدل على شركة الأبدان، ولو لم يصح فإن هذا أمر قد تعامل به الناس والأصل الصحة فيه. ماذا يعني؟ يعني أن يشترك اثنان فيما يكسبان بأبدانه من المباح. يعني مثلا أنا نجار وآخر نجار، فاتفقنا على أن نبحث أن نذهب ونعمل بالنجارة وما ربحناه يكون لنا، أو أنا نخرج أنا وشخص آخر نتفق وإياه أن نخرج ونجمع حطب ونبيع الحطب، وما جاء من الربح يكون بيني وبينه، هذا جائز. وهو أن يشترك فيما يكسبان بأبدانهم من المباح. طبعا هنا من المباح حتى لا يشتركان في سرقة أو يشتركان في نصب واحتيال،
لكن في مباح إما بصناعة أو احتشاش. صناعة كان يكون حدادة أو نجارة، أو احتشاش يعني جمع الحشيش الصور جمعه، أو اصطياد، كل ذلك صحيح. قال والربح في جميع ذلك على ما شرطه. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال المسلمون على شروطهم، المسلمون على شروطهم، فالربح يكون في جميع ما مضى من أنواع الشركات الأربعة التي ذكرها المؤلف، يكون على حسب الشرط، النصف الثلث على حسب الشرط. والوضيعة على قدر المال، الوضيعة هي الخسارة على قدر المال. فكما أن الإنسان سيضع ربح بقدر ماله، كذلك خسارته بقدر ماله على قدر المال، يعني يكون خسارة بنسبة أيضا. كيف على قدر المال؟ يعني إنسان يكون مثلا دخل بنصف المال واشتاط له ثلث الربح، يكون عليه من الخسارة النصف بقدر ماله، لأن الخسارة تكون من رأس المال، الخسارة تكون من رأس المال. فإذا دخل أحد بالنصف واشترط الثلث مثلا من الربح، فإنه يحصل الخسارة يكون خسارا عليه النصف، لأنه دخل بنصف المال. ولا يجوز أن يجعل أحدهما دراهم معينة كما ذكرنا. ما يجوز أن يقول لي 2000 ل 3000 ل 4000، ما يجوز. ما يجوز أن يحدد لشخص معين من الدراهم معينة. يعني بعض الناس الآن يأتي لشخص يقول أعطني 100,000 أتجر فيها، إذا خسرت أنا أتحمل الخسارة لوحدي، ما يجوز هذا. أن يقول له أنت أعطني 100,000 ولك في كل شهر 2000 ريال، وما يعني وليس لك دخل، ربحت أو لم أربح. نقول هذا لا يجوز شرعا، لا بد من نسبة. أما تحديد دراهم معينة هذا لا يصح. ولا ربح شيء معين، يعني كان يقول مثلا يشترك اثنان في مثلا محل كبير، فيقول مثلا نشترك في كل شيء إلا مثلا اللحوم، هذا لي فقط، ربحها لي فأنا فقط. نقول ما يصح، لا يصح ربح شيء معين، بل الجميع يشترك في هذا، في كل شيء موجود. قال والحكم في المساقاة والمزارعة كذلك، والحكم في المساقاة والمزارعة كذلك، في أي شيء كذلك. يعني لا يجوز لا بد أن يكون في المساقاة والمزارعة تحديد نسبة معينة من شائعة، ولا يجوز أن يحدد ربح شيء معين. ما أقول والله أنا مثلا أعطيك هذه الأرض تزرعها بشرط يكون الشمال الأرض لي وجنوب الأرض لك، ما يجوز. وإنما يجب أن يكون كما قلنا ربح مشاع. قالوا تجبر الوضيعة من الربح، وتجبر الوضيعة من الربح، يعني ما خسرته الشركة يؤخذ من الربح. مثلا يعني مثلا هذه السنة ربحنا، السنة التي بعدها خسرنا، يؤخذ الخسارة من الربح ولا يؤثر على رأس المال. وليس لأحدهما البيع بنسيئة، يعني ليس لأحد الشريكين أن يبيع بالدين، أن يبيع بدين. ولكن هذا الكلام غير صحيح. في مثل هذا الزمن أصبح أكثر البيع بالديون في المحلات، فلو كنا ما نبيع بالديون سيهرب الناس منا ولم يتعاملوا معنا. لذلك قول ليس لأحدهما البيع بنسيئة، نقول هذا يرجع إلى اتفاقهم هم، إذا اتفق الاثنان على ذلك فلا مانع، الأمر إليهما. ولا أخذ شيء من الربح إلا بإذن الآخر، ما يجوز أخذ شيء من الربح إلا بإذن الآخر. يعني بعض الناس قد يأخذ من الربح قبل القسمة، فنقول لا يجوز هذا إلا إذا أخذه وسجله على نفسه كقرض، لا مانع، يكون قرض. أما أن يأخذ شيء من الربح فلا يصح ذلك إلا بإذن الآخر. بهذا انتهينا مما يتعلق بالشركة، وإن شاء الله نأخذ الأسئلة في اللقاء القادم بإذن الله. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد،
وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه، وجزاكم الله خيرا وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.